بسم الله. اليوم غنطيب مطيشه ديال البيتزا. جبت هادي 10 كيلو ديال المطيشه مغسوله نقية. المهم نديرها بحال هكا. كنديرها كلشي بجلوفها. المهم كنغسلها صافي كنديرها صافي. من بعد ما عمرتها في هاد البرمة كندير لها كاس تاع الماء، كاس بركة ديال الماء، حيت باقي غتطلق. ونرجعها فوق البوطه صافي. هي درتها فوق البوطه، نقص عليها العافية ونخليها حتى طيب، مزيان مزيان. عاد غنرجع صافي. هي كتكون بحال هكا ملي كطيب. شحال ديال ما تلقات با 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 با. ما بيهاش، ماشي مشكل. هي كتخوى صافي. كنطفي عليها وهادو كنورك عليهم باش يدخلوا. كنورك عليها بحال هكا باش تدخل مزيان كلها، باش تدخل هذه حتى هاد المطايب. خليها حتى تبرد مزيان عاد نجي نطحنها صافي. هي مطيشه من بعد ما طابت مزيان خليتها حتى بردات ونقصت ليها الماء. دابا انا غادي نطحنها ونرجع. كنزيدو السنيده، هذه ديال البيتزا. نديرو السنيده، شوفوا نتوما على قد الحموضة اللي حامضه مطيشه، حيت هذه كنديرو الملح ضروري من هكا، الملحة السنيده مزيان باش طحنا. سحت ليهم تخويصه. صافي نخلطها. ها هي من بعد ما طحنات مزيان، ها هي من بعد ما طحنات مزيان صافي غنديرها في هذه. اللي عندها الميكات ديرها، ما عندهاش ديرها في السكيرات وديرها في الفريكو. صافي من بعد ما حطيتها في السكيرات غنديرها الفريكو direct.